هادو هما الحوايج اللي كيلوحوا الالمانيين اخوت غير برا، غير هز ودي. نشوف هادو غير شوية بزاف. هادشي مازال نقي اخوت. شوف ها خش بعدا واش ماريو ولا بلاكار، الله اعلم. هادشي كرسي مثلا نقي، التصويره هنايا ما عرفتش ديال كاع خاوية. ها شوف هادي ديال بغيتي تنقي شي لعيبة في الارض وكذا. الدراري اللعب ديال الدراري الصغار، هادشي غير مليوح. ها شو هادي دابا هادي العارض الله قسما بالله الا في المغرب ديها تبيع ب 1000 درهم ولا 1500 درهم. ساكن بوحدها اخويا، والله شنو هز هادشي بالله ال matériel كامل وندير للدار اخويا تفرج به. هنايا هادشي هنا في الالمان فاش كتكون كاري بوحدك ما عمرك ما غتحنسر، ما عمرك ما غتحنسر. تخرج برا غتلقى الاثاث كامل محطوط، ما لقيتيش الاثاث كاينه مؤسسة كتواصل معها هي كتعطيك كاع ال matériel ديال الدار ديالك، وهادشي فابور بلا ما ندويو على سميتو ال social انه يقدروا يخلصوا لك غرفة وكذا. ودابا انا اكثر شنو كيدير بالاخص اللي عندهم طوموبيلات كبار، ال matériel كامل كيتهز ويتحط في الرموك، وخونا اللي غادي للمغرب كيعطي شي واحد كيعاود ليه البيع. هذه هي التجارة الالمانية الخوش.